تخطيت سن 40 وبدأت تحس بشوية مشاكل كده في إنك مش عارف تركز، مش قادر تفتكر. في نفس الوقت اللي انت مش عارف تركز ومش قادر تفتكر بعض الحاجات اللي كنت قبل كده بتفتكرها بسهولة، عندك شوية زيادة في الوزن. عاوز تحافظ على نفسك عشان لما ربنا يديك العمر وتكبر في السن ما تتعرضش لحاجات وأمراض كتيرة ممكن إنك تتلافاها. يبقى بيتهيألي إنك المفروض تسمع معانا الفيديو ده. السلام عليكم، صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. زي ما احنا عارفين احنا بنتكلم في كلام من القلب على الخبرات اللي بنمر بيها وبنحاول نشاركها مع بعض علشان نستفيد من خبرات بعضنا البعض. ومن ضمن الحاجات اللي نفسي ان انا اشاركها لكم في الفيديو ده هو ان شيء مهم جدا ان حفاظنا على وزننا بيساعد الذاكرة، بيساعد القدرات العقلية. زي ما قلنا ان الحفاظ على الوزن هو مؤشر للحفاظ على الصحة العامة. فانت بمجرد ما بيبقى وزنك في المعدل الطبيعي، بيبقى الكوليسترول في المعدل الطبيعي، بيبقى القلب شغال كويس، بيبقى الكبد شغال الحمد لله، بيبقى البنكرياس في امان، تبقى الكلى في الامان. وبالتالي لما كل ده يبقى شغال كويس هيبقى العقل كمان اللي هو المخ شغال بقدراته الكاملة ومش هيتعرض لأي مشاكل. خلينا نقول حاجة تانية مهمة جدا لازم ان احنا ناخد بالنا منها. حط الموضوع ده قدام عينيك. معظم الأمراض اللي بنعاني منها ما بدأتش النهاردة. لو أنا النهاردة مريض ضغط، أنا مش مريض ضغط بسبب اللي حصل النهاردة. لو أنا مريض عندي تشمع في الكبد العياذ بالله، فده مش بسبب اللي أنا أكلته النهاردة. الناس اللي ربنا بيديهم العمر وبيعيشوا مثلا لحد فوق 70 وبيبدأوا تظهر عندهم بعض أمراض الكبر في السن، الحاجات دي ما ظهرتش فجأة وهم عندهم 70 سنة. لا، دي اتكونت بالتدريج. كل سنة بيحصل شيء، كل شهر، كل يوم بيحصل حاجة في الجسم بتؤدي مع مرور الزمن بعد 20 سنة، بعد 30 سنة بتلاقي نفسك فجأة حصل معرفش ايه فأنا جالي الضغط. لا، ده كان نتيجة للاستمرار الخط الطويل لحد ما بتيجي ما نسميه ايه؟ القشة التي قصمت ظهر البعير. يعني عارفين المثل ده سببه ايه؟ ان يعني احنا بنحمل على البعير حمل كتير قوي تقيل، عمالين نحط عليه لحد ما بيجي في لحظة معينة نحط حاجة زيادة كده صغيرة قوي فتقوم الحاجة خلاص مش قادر يشيل، يقوم واقع. نفس الموضوع ده هو اللي بيحصل معانا يا جماعة. العياذ بالله اي امراض من امراض الشيخوخة ما بتظهرش فجأة واحنا عندنا 60 سنة. لو انت النهاردة عندك 40 سنة، انت في المرحلة اللي لابد انك تبدأ فيها ملاحظة الخطوات اللي تخليك تتلافى ما يمكن ان يحدث لك في سن 60. لو لا قدر الله انت في سن 60 واحد جاله مرض ما، زي ما نقول مثلا الضغط او القلب او الكلى، لو هو كان خد باله منه وهو في سن 40 يمكن كانت احتمالية انه يتلافى هذا الموضوع لسنين اطول، كانت احتمالية كبيرة جدا. كل ده علاقته بالتخسيس. وليه انا افتكرته واحنا بنتكلم عن التخسيس؟ لان عندنا نوع من الرجيم، نوع من الدايت بيسموه ماين دايت للعقل، نظام غذائي مفيد للعقل، وبيوجهوه خصيصا للناس العياذ بالله اللي عاوزين يتلافوا مرض الزهايمر. بكل أسف كل التعاملات اللي بتحصل مع مرض الزهايمر بالذات بتكون في الوقت المتأخر. يعني إيه؟ يعني حتى الدراسات لما بييجوا يعملوا دراسات على واحد هو عنده الزهايمر
طب ما هو خلاص يا جماعه، ده هو اصلا مش عارف يجاوبك على الاسئله، وهم مش قادرين يشوفوا اذا كانت الحاجه دي هتفيد معاه ولا لا. حاجة التانية مثلا تيجي تقول ايه، مادة كذا اللي موجودة في نبات كذا هي مفيدة للزهايمر، هي في الحقيقة هي مش هتقدر انها تنظف اللي انت عملته خلال 30 سنة، هي تنظفه في شهر، مش ممكن. وبيكون خلاص البني ادم دخل في التأثيرات بتاعة المرض اللي بتخليه احيانا مش عايز ياكل، هو مش فاكر انه ياخد الدواء اللي انت بتقول له عليه، الحالة تدهورت تماما، فبقى مش قادر انه يتعامل معاها بنفسه. واحنا بنرجع نقول ان صحتك هي امانتك انت. الدكتور هيقول لك النصيحة، الدكتور هيكتب لك العلاج، لكن مين اللي هياخد العلاج؟ المدرب هيقول لك امشي، هيقول لك اتحرك، هيقول لك اعمل تمارين، لكن انت وصلت لمرحلة ان هو لما بيقول لك انت مش، والعياذ بالله الشخص اللي احنا بنتكلم عليه، يعني يا رب ما يكونش اي حد مننا، انه الشخص اللي بتقول له التوجيه، بتقول له التعليمات دي، هو مش ماشي عليها، فبالتالي ومش قادر يمشي عليها ومش فاكر يمشي عليها. فعشان كده بنقول يا جماعة، كل التداعيات دي ممكن ان احنا نتلافاها، بس بشرط ان احنا نبدأ بدري شوية. معظم الامراض اللي بنصاب بيها ما بنتصابش بيها في نفس اليوم. هو مش دور برد، فيروس جالك النهارده، واحد عطس في وشك فانت اخدته هيمشي معاك الاسبوع ولا 2 وخلاص، لا. مرض الضغط مثلا مش كده، مرض الضغط شيء تراكمات مدى سنين، مرض السكر النوع الثاني نفس الحكايه، دي تراكمات على مدار السنين، لحد ما بيجي في لحظه البنكرياس يقول لك انا مش قادر اتحرك، خلاص انا مش قادر اشتغل، فخلاص. الكبد نفس الحكايه، سنين طويله عمال يجمع في دهون عليه، يجمع في دهون، يجمع في دهون، وبعدين يبدا الكبد يقول لك خلاص يا جماعه انا مش قادر اشتغل. الكلى نفس الحكايه، سنين طويله انت عمال تديله في حاجات بتتعب الكلى، تتعب الكلى، ترهق الكلى، لحد ما بيجي لحظه يقول انا مش قادر. طب لو انت كنت خدت بالك من بدري بقى، من 20 سنه، من 30 سنه فاتوا، كان ممكن ان انت تتلافى ان الموضوع ده يحصل النهارده. وده اللي احنا بنقوله، لان مثلا لو لا قدر الله الواحد عنده الكبد او عنده القلب او عنده، فهو لسه فاكر وقادر انه يتحرك وقادر انه ياخد الدواء، فكده ما في، يعني هنقدر ان احنا نقول هنعرف نتعامل مع المشكله بحد ادنى. لكن المشكله الكبرى انك لما بتوصل لحاله الزهايمر وتبدا تبقى في درجه متاخره منه، او حتى في الدرجات البدايه، يعني في المرحله الاولى، تو انت ما تعديت، تو الشخص تعدى المرحله الاولى، بيكون صعب جدا التعامل مع الحاله. ليه؟ لان معظم الحاجات اللي بنقولها في الدايت وفي النظام الغذائي وفي كذا وفي كذا بتكون مش مؤثره. طب ايه اللي نعمله؟ يعني ايه النصيحة؟ زي ما قلنا، خد بالك ان اللي بيحصل، اللي انت بتعمله النهاردة وانت سنك 40 سنة، هو اللي هيؤدي للنتيجة وانت عندك 70، او بداية يعني من وانت عندك 60. طب اعمل ايه؟ نتبع التعليمات، النصائح اللي ممكن انها تفيد العقل، اللي هي ايه؟ اللي هي اول شيء زي ما بنقول، اتبع نظام غذائي جيد يخلي كل حاجة في الجسم صحتها كويسة، فتبقى الدورة الدموية كويسة، فتبقى الدورة الدموية اللي رايحة للمخ كويسة. دي نمرة 1. طب وبعدين وكمان بقى وانا في السكة عشان اوصل لده اعمل ايه؟ اقلل السكريات يا جماعة. العلم اللي عندنا دلوقتي، المعلومات اللي عندنا، الدراسات اللي عندنا بتقول ان السكر هو اكبر عامل بيؤثر على موضوع الزهايمر مع مدار السنين. طبعا لما بنقول سكر يا جماعة، مش اللي هو السكر الابيض اللي بناخده بالمعلقة نحطه في الشاي، لا، هو اي مادة سكرية، اي مادة هتدخل جوه الجسم وبعدين يحصل لها هضم او الجسم يتعامل معها وتتحول الى سكر، يبقى هي دي اللي احنا بنقول نتلافاها. يعني ايه؟ يعني الدقيق، يعني الشوفان، يعني الرز، يعني المكرونه. واحد يقول لك الشوفان، انت بتقول الشوفان ده بيقولوا ان هو صحي. ما هو مفيد وصحي لحاله معينه. لو عشان كده بنقول انت لما بتمشي على نظام غذائي معين، لما بتمشي على دايت، بيكون حسب الهدف اللي انت عاوزه. لو واحد عاوز يخس بس، يعني عنده شويه كيلوهات كده وعايز يخسهم، فتيجي تقول له بدل ما تاكل رز كل شوفان، بدل ما تاكل سكر ابيض كل شوفان. طبعا شوفان كويس ومفيد وكل حاجه بالاعتدال وهيخليك وزنك يقل. لكن اذا وصلت لانك عاوز تعالج حاجه السكر بيأثر عليها، فيبقى لابد انك اي شيء ممكن يتحول لسكر او اي شيء فيه نسبه من السكر لابد انك تتلافاه. يعني هتيجي في لحظه كده تقول كمان لا، ده انا ما اكلش طماطم وما اكلش بصل. ليه؟ لان في نسبه من السكر وانا عاوز اخلي السكر عندي نسبته 0. تمام؟ طيب نرجع كمان نقول
اي حاجه يا جماعه تسمع ان فيها العلم بيقول لك فيها مضادات اكسده انتي اوكسيدنت، حاول انك تاخدها بكميات على قد ما تقدر. ايه مضادات الاكسده؟ معظم الاعشاب، معظم الحاجات اللي بتلاقيها بتتباع عند العطار هي مضادات اكسده، من غير ما نقول اسماء يعني مثلا، بس ما على سبيل المثال عندنا الجرجير مضاد اكسده، الكمون مضاد للاكسده، الفلفل الاسود مضاد للاكسده، الروزميري مضاد للاكسده، الزعتر مضاد للاكسده. معظم الخضروات والحاجات المجففه دي اللي بتتباع عند العطار، الاعشاب هي مضاده للاكسده. طب عاوز امشي عليها ولما هاخدها يعني هتجيب نتيجه كده في الحال؟ بكل اسف لا. معظم الحاجات اللي انت بتشتريها دي، الخضروات والحاجات دي، فيها كميات قليله جدا من الماده الفعاله، وانت جسمك محتاج كميه كبيره. الكميه دي لما بيقولوها بالميكروجرام هي صغيره، بس انت عشان تحصل عليها، يعني مثلا انت دلوقتي لما تيجي تقول يقول لك الكركم مفيد جدا، ليه؟ عشان في ماده الكركمين. طب انت عارف مثلا علشان تاخد مثلا كيلو من الكركمين انت محتاج حاجه زي كيلو طن، يعني محتاج 1000 كيلو من الكركم، 1000 كيلو كركم علشان تطلع 1 كيلو كركمين. عشان كده مثلا لما تيجي تشتري احيانا البرشامه فيها الماده الفعاله، فبتلاقي ان العلبه اللي فيها البرشام مثلا علبه قد كده فيها 30 كبسوله مثلا بثمن 20 كيلو كركم. طبعا ليه؟ لان هنا لو هو صادق والشركه امينه وبتعمل لك الحاجه صح، هو واخد 1000 كيلو من الكركم علشان يطلع كيلو واحد ويعبيه في الكبسولات ويبيعه لك بالملي جرام. نفس الحكايه الروزميري مفيد جدا، وريحته بس كده تفيد الزهايمر، انك تشمه او انك تشربه او انك تاكله او انك تحطه جنبك على المخده وتشم ريحته بس كده هيفيد الزهايمر. ولكن امتى؟ لابد نكون بدري، لابد ان احنا نبدا من مرحله الوقايه، لان في المرحله اللي بتوصل فيها انك تحتاج العلاج بيكاد يكون ان العلاج مش نافع. الى الان العلم اللي عندنا هو بيقول لنا كده، ان علشان تتعامل مع الحاله دي انت بتحاول انك تاخرها لاخر مرحله ممكنه. طب عشان تاخرها لاقصى درجه ممكنه هو بانك تاخد الحاجات اللي فيها مضادات الاكسده، انك تاكل اكل غذائي، تاكل حبوب كامله. مايند دايت بيعتمد على كده، رجيم موجه للناس اللي عندهم مشاكل في الذاكره، الناس اللي عندهم مشاكل صحيه عموما، وهو خلطه ما بين الدايت اللي اتكلمنا عليهم الاثنين قبل كده، اللي هو دايت البحر الابيض المتوسط، والداش دايت اللي هو موجه للناس اللي عندهم ارتفاع ضغط الدم. فبالتالي زي ما قلنا لو احنا عايزين نعمل خلطه بين الاثنين دول، هنلاقي ايه بقى الخلاصه بتاعتهم الاثنين دول؟ انك تحاول تقلل ضغط الدم بانك تمنع الملح وتمنع السكر، وبعدين تاخد حبوب كامله وتاخد دهون مفيده وتاخد زيت زيتون وتاخد كل الزيوت المفيده اللي فيها الاوميجا 3 زي ما قلنا قبل كده، وتاخد الحاجات اللي فيها مضادات اكسده. ومضادات الاكسده يا جماعه علشان ناخدها ونعرف ناخدها بكميات معقوله في اليوم كل يوم، لابد ان احنا نحاول نخليها حاجه محببه الى نفسنا. يعني ايه؟ زي ما واحد كده والعياذ بالله مثلا بيحب يدخن، التدخين وصلوا ان السيجاره واحده مش هتموت، لكن هو مع التدخين فتره طويله ادى الى انه يجيله العياذ بالله سرطان في الرئه. نفس الفكره كده احنا عاوزين نعملها بقى بالشكل الصح، بالشكل المفيد، اني اخد حاجه قليله كل يوم تقوم تعمل لي حمايه مع الوقت. طب ازاي اخدها دي؟ ان لازم اختار الحاجه بشكل يكون محبب اليا. في ناس كده اعرفهم مثلا يقول لك ايه يا عم دواء اعمله شويه صغيره كده واخدهم على بق واحد واخلص. الموضوع ده يا جماعه ممكن يفيد مثلا في حاجه هتعملها مره، هتعملها 2، تعملها اسبوع، لكن بعد كده هتمل وهتزهق. فعشان كده الحل الامثل انك تحولها الى شيء يبقى محبب الى نفسك. والجميل في الفكره دي ايه؟ ان انت علشان تحول الشيء يبقى محبب الى نفسك طبعا بالاعشاب ده سهله جدا. يعني انت سهل جدا، يعني فاكرين مثلا الناس في مصر كانوا بيعملوا ايه؟ حمص الشام، الخلطه بتاعت حمص الشام دي اللي هو الميه بتاعت حمص الشام، لما تيجي تشربها تحس فيها ايه؟ شويه خل كده على شويه توم على شويه كمون، على شويه. مش لازم تاكل حمص الشام، لا انا يعني معلش، حمص الشام مفيد وجميل ويعتبر من الحاجات اللي يعتبر يعني ما بتزودش الانسولين في الدم بنسبه عاليه، ولكن اذا كنت عاوز تتبع رجيم يخليك
تحافظ على الذاكره، فبنقول بتحاول تقلل السكريات جدا. فهيكون من الافضل مثلا لو انت عايز تعمل خلطه كده من الاعشاب تبقى طعمها محبب اليك، حاول انت توصل لها بقى. يعني انا مثلا بحط الروزميري على الزعتر، على شويه كمون، على شويه كركم، على شويه جينجر، واحط عليهم شويه خل وشويه ليمون، اظبطهم كده زي ما بقول لكم، وشويه فلفل اسود يدوني الاحساس بتاع الطعم اللي هو كان زمان ده لما بنشرب الحاجه بتاعت حمص الشام. واقدر ان اشرب منها مره واتنين في اليوم. ليه؟ لان طعمها محبب الي، انا مستصيغ الطعم ده. اخلي الطعم مثلا شويه كده. انا بحب مثلا، يعني واحد بيحب طعم الخل، زود طعم الخل فيها شويه فيقوم يغطي لك على طعم بقيه الحاجه، فتقوم تقدر ان انت تقدر تاخدها تاني وتالت ورابع دايما كل يوم. مش حاجه هتمشي عليها يوم واثنين وثلاثه وبعدين لا، ده جسمك محتاج ليها كل يوم. جسمك محتاج كل يوم ينظف العوامل الاكسده اللي بتظهر جوه الجسم، فلا بد ان انت تديله عوامل مضاده للاكسده. جسمك كل يوم بيدخله وبيتكون فيه حاجات اللي هي الشوارد الحره اللي هي ممكن تسبب سرطان. تشرب شويه كمون على شويه زعتر على شويه كذا على شويه كذا، الخلطه اللي بنقول عليها دي كلها هتعمل لك العوامل المضاده للاكسده دي، وتقدر انها تنظف الشوارد الحره من الجسم مع الزمن مع الوقت. زي ما بنقول مفيش حاجه من اللي احنا بنقول عليها دي تمشي عليها يوم او اسبوع او شهر او 3 وبعدين اقف. ده انت بدايه من 3 اشهر 6 اشهر لما تبدا تلاقي نتيجه. وبعدين القاعده الاساسيه بقى ان هو جسمك محتاج ليها كل يوم. يعني ايه؟ يعني جسمك ما بيصنعش الحاجات دي. جسمك عنده قدره على انه يتخلص شويه من الشوارد الحره، لكن بكل اسف يعني انت لو كلت سندوتش، مش عايزين نقول اي ماركات علشان ما يرفعوش علينا قضيه يعني العياذ بالله، لكن انت لو كلت سندوتش يعني معمول في زيت مغلي كتير قوي وانت مفكر انك بتاكل حاجه صحيه، ده انا باكل سمك ولا باكل مش عارف ايه، وهو بزيت مغلي قوي بيدخل جوه جسمك شوارد حره. انت جسمك عشان يخرجها كده بالطبيعه، لو جسمك في كفاءه عاليه عشان يخرج الشوارد الحره الناتجه عن هذا السندوتش مثلا ممكن يقعد شهرين، يعني بيقولوا يعني حوالي 52 يوم علشان يخرج الشوارد الحره اللي انت خدتها في وجبه واحده بس. طب يبقى لازم نساعد احنا الجسم بقى. نساعده بايه؟ بان احنا ناكل جرجير وناكل كرات وناكل كزبره او الحاجات بقى الجافه دي نحطها في قلب ميه كده زي ما نغليش الحاجه قوي في ميه غاليه قوي. انا عن نفسي ايه اللي بعمله؟ بجيب شويه ميه دافيه واحط خلطه الاعشاب اللي انا بقول عليها دي معلقه او 2 في كوبايه، واحط الميه الدافيه عليها دافيه مجرد بس كده 40 درجه مئويه، يعني مجرد بس ان هي مش ساقعه، واحط عليها واحطها على واسيبها طول الليل. اصحى الصبح اشرب الميه دي، ازودها بقى لو انا عاوز ازودها ميه تاني ولا حاجه. ليه؟ عشان تكون الماده الفعاله خرجت بفعل ايه؟ الميه كده طريت وخدت وقتها وطلعت الماده الفعاله في قلب الميه اللي انت بتشربها. ويا ريت كمان بقى لو انت يعني ربنا يرزقك النفس كده وتحب طعم الاعشاب دي تاكلها كمان، تمضغها كويس قوي وتبلعها وتاكلها، فتقوم تدخل كمان جوه الجسم. يبقى انت كده اخدت نسبة معقولة من مضادات الاكسدة. طيب ايه النتيجة؟ مؤكدة في حسب العلم اللي في ايدينا دلوقتي هي دي الحاجة الوحيدة، والنتيجة طبعا بإيد ربنا. انت بتعمل اللي عليك واللي على الله على الله. طب ده واحد كان بيعمل كذا وكذا وحصل له اللي المفروض انه ما يحصلش، يعني الله اعلم. هو ممكن كان مش ماشي على الحاجة، ممكن كان بدل ما هتجيله مثلا من 5 سنين فاتت اتأخرت معاه ال5 سنين دول. انت حاول انك تمشي على النصائح اللي العلم بيقولها. العلم اللي في ايدينا دلوقتي يا جماعة، احنا دلوقتي بنقول على حسب العلم اللي في ايدينا. المضادات الاكسده موجوده في كذا وكذا وكذا وكذا. مضادات المواد الاكسده اللي بتحصل في الجسم هي اللي بتسبب كذا وكذا وكذا وكذا. بنحاول ان احنا نتلافى هذه الاشياء بان احنا نمشي على دايت زي ما بنقول هو موجه اساسا للناس اللي بيعانوا من هذه المشاكل. وانت لو قدرت انك تحط الدايت ده او بعض مواصفاته في نظامك الغذائي ومشيت عليه طول عمرك، انك بدل مثلا ما بتصحى من النوم تشرب شاي، ده مش عايز حد يعني يزعل مننا من اللي بيحبوا الشاي، او تشرب قهوه، في ناس بتشرب 5 فناجين قهوه في اليوم. لو عرفت تغير الموضوع ده بانك تحط مثلا مواد اعشاب بتحب طعمها،
وتاخدها هتبقى بتفيد، وهتدي لك على فكرة الإحساس بالاستيقاظ ده، الإحساس بالتنبه اللي ممكن تاخده من الشاي أو القهوة. هتلاقي مخك مركز قوي. أنا واحد من الناس كنت أركب العربية مثلا مع حد، ننزل نحط العربية في المكان الفلاني، أخرج أنا مش عارف العربية فين. لما ربنا كرمني ووصلت لان مفيش سكر في الجسم، وان التغذيه كويسه، وبقيت انا اللي بقول اخرج انا فاكر العربيه احنا راكنين، لا احنا راكنين في الحته الفلانيه. حاجات ما كنتش بنتبه ليها ولا بعرف اتذكرها، لقيت نفسي بتذكرها بمجرد بس اني مشيت على دايت نظيف نسبه السكريات فيه قليله جدا، وبتاخد اعشاب. الاعشاب عاديه جدا، حاجات ممكن تلاقيها في كل مطبخ، في كل مطبخ. ما بقولكش لازم تروح تشتري حاجه من بره، ممكن تزرعها في الجنينه بتاعتك. انت ممكن تحط في الحته اللي ورا البيت عندك، يعني لو مش جنينه بمعنى جنينه، يعني الحته اللي ورا البيت عندك دي حط فيها شويه روز ميري مثلا، ولا في قصريه زرع على السطوح، وحط شويه روز ميري، شويه نعناع، شويه ريحان، وخد منهم ضيف على شويه الحاجات الخلطه اللي بتشتريها من عند العطار. كل الحاجات دي مفيده وجميله، وهتساعدك وهتقربك وتسهل عليك فكره المايند دايت، الرجيم الموجه للعقل. يا رب أكون قدرت أوضح الفكرة وقربتها ليكم، وأكون شاركتكم خبرة تكون محببة لنفوسكم. ويا رب أشوفكم دايما على صحة وخير في فيديوهات تانية قريب. السلام عليكم.